حلو. ايه ده؟ بص لابس ايه؟ عامل زي الكاوبوي اللي جاي اللي على قلب السجاير مارلبورو. انا معايا ارمور ده هتبدأ خلاص. الانمي جايين منين المرة دي؟ اهو من هنا. ايه ده اول حقنا ابوفون خلصت. ايه ده؟ ده في حاجة قتل 24 ازاي؟ ده في حاجة غريبة. ده هاكر. ده شكله هاكر يا جدعان. انا عايز اخرج من المهمة دي. كل ما اهرب من البوليس اخد ار بي. عايز اقلع الارمور ده. لا ما عنديش أسئلة. رجعته زي ما كان. عايز اشوف بقى الشرطات. عندهمش باين. لا هو ده الاونلاين في كمية لبس رهيبة يا جدعان. ايه ده؟ ده كده ما استخبى احسن حد يموتني. انا قلت اقتله احسن جاي يكون جاي يموتني. ده راجل راب الشرطة زي مين ده؟ بعد مين ده بقى؟
من الحيوان ده؟ اوبا ده ايه ده يا جدعان؟ ايه ده؟ هاكر ده ولا ايه؟ انا عايز العب ريس يا جدعان. دخلت السباق. حلو العربية، عايزين عربية كويسة. حلو العربية، عايزين عربية كويسة. لا لا انا شايف ده حلو قوي. ما ده اللي لابس حمار ده في وشه؟ يلا حلوة أوي العربية فعلا يا جماعة، حق لو عرفت أكسب. ده العربيات مختفية كده ليه؟ ايه ده؟ نفسي اكسب يا جدعان. بدأت تشقلب ولا التاني؟ لا اجد في اتنين قدامي باين. اتنين. انت ده في واحد خلص. طب ازاي؟ ده السباق ده قصير قوي. ده في واحد ليفل 709.
مسبتش الحاجة بسيطة أوي.